بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا رسول الله، وعلى أهل بيتك المظلومين، لعن الله الظالمين لكم من الأولين والآخرين. الصلاة والسلام عليك سيدي يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، وعلى المستشهدين بين يديك. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. يا ليتنا سيدي كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. أراك بحيرة ملأتك رينا، وشتتك الهوى بينا فبينا، فلا تحزن وقر بالله عينا، إذا شئت النجاة فزر حسينا. غدا تلقى الإله قرير عيني، إذا علم الملائك منك عزما، تروم مزاره كتبتك رسما، وحرمت الجحيم. هنيئا لك أيها الزائر. وحرمت الجحيم عليك حتما، لأن النار ليس تمس جسما عليه غبار زوار الحسين. يا حسين كلنا نعتني لك كربلاء نزور، بس ما نوصلكم وننظر ذيك القبور. ندخل الحاير بالحنين ولطم الصدور، ونصير مثل الجلب لو فارق حمير، ونشوف عد رجلك علي يا حسين مدفون، وتهيج زفرتنا ويقرح ماي العيون. نتذكر وقوفك عليه بقلب محزون، محني الظهر وتصيح يا ابني قطعت بي، وبكل فريضة تروح للحاير الشيعة، من مشهدك تطلع وتقصد للشريعة، تزور القمر الأزهر أبو شفوف القطيعة، شيال رايتكم وعز الهاشمي. وبعد الزيارة للمخيم بالبجا نعود، بس ما نطبها تسيل دمعتنا بالخدود. نذكر منادي بن سعد يا قوم فرهود،
حرق الخيام سلب الحريم الفاطمي. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. سورة القدر لها شأن عظيم. قيل بأنها نزلت في مكة على المشهور، وقيل أنها نزلت في المدينة، وما يمنع أن يكون نزول بعض السور مرتين أو أكثر من مرتين. سورة الفاتحة مثلا آية الكرسي نزلت هنا ونزلت هنا. نزلت بالمدينة تطيب لخاطر النبي صلى الله عليه وآله، لأنه رأى في نومه بني أمية كالقردة ينزون على منبره، فحزن حزن شديد. الله سلاه، قال لذول بنو أمية رايح يحكمون 1000 شهر. نعم، احنا جعلنا لك ليلة هي خير من مدة ملكهم، خير من 1000 شهر. هذه هي سورة القدر، هذه هي ليلة القدر. ليش سميت ليلة القدر؟ هناك 6 أو 7 معاني، لكن نختصرها في أشهرها وهي 3. القادر بمعنى الضيق. الله يقول فقدر عليه رزقه، ويقول وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه. أن لن نقدر عليه مو يعني لن نستطيع عليه، الله قادر على كل شيء، ولكن أن لن نقدر عليه يعني أن لن نضيق عليه. فالقدر هو الضيق. إيش دعوة هذه الليلة؟ شو مضيقها؟ تضيق بالملائكة، حيث أن الملائكة هذه الليلة قد ملأت الأرض كلها، وتنزل هذه الملائكة. إيش وظيفتهم الملائكة؟ سلام هي حتى مطلع الفجر. الملائكة وظيفتهم الليلة سلام سلام سلام، يسلمون على المؤمنين. يقول النبي صلى الله عليه وآله إذا كان ليلة القدر نزلت ملائكة سدرة المنتهى ومعهم جبرائيل، فينصب 4 ألوية، ينصب لواء على قبري، وينصب لواء على البيت المقدس أو البيت المقدس، وينصب لواء على المسجد الحرام، وينصب لواء على الطور، يعني عند أمير المؤمنين. لما احنا نقرأ والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين، طور سينين طور سيناء، سيناء مو هذا اللي في مصر، لا، أمير المؤمنين، روايات أهل البيت سلام الله عليهم. ثم تقول الرواية فيسلم الملائكة على كل مؤمن إلا مدمن خمر أو آكل لحم خنزير. وطبعا أكو روايات تقول بعد إلا قاطع رحم، هذا اللي ماكل أموال الناس بالباطل، ماكل أموال يتامى بالباطل، شلون تسلم عليه الملائكة؟ إذن كل إنسان مؤمن تسلم عليه الملائكة. فالملائكة إذن تملأ الأرض هذه الدنيا، احنا ما نشوفها، ربما البعض يسمع أصواتها بحالة معينة، لكن نظر لا نستطيع أن ننظر إليها لأنهم من نور. إذن القدر سميت بهذه التسمية للضيق. قول آخر أن القدر بمعنى المنزلة، يعني أن هذه الليلة لها شأن عظيم ومنزلة عالية، مثل ما نقول فلان صاحب قدر، فلان ليش ما تقدره؟ يعني ليش ما تعظمه؟ وما قدر الله حق قدره، يعني ليش ما تعظمون الله حق عظمته؟ إذن ليلة القدر يعني ذات المنزلة. وما أدراك ما ليلة القدر. القول الثالث القدر بمعنى التقدير،
إمامنا الصادق عليه السلام يقول أكو 3 ليالي، ليلة 19 و21 و23. ليلة 19 للتقدير، وليلة 21 للإبرام، وليلة 23 للإمضاء. إيش معنى هذه؟ يعني مثل ما واحد موظف الآن كتب تقرير، كتبه هو، يقوم يوديه إلى الرئيس يطالعه يراجعه، زين، بعدين يوديه إلى المسؤول الأكبر، يقوم شو يسوي؟ يختمه، يمضيه. احنا هالشكل. ليلة 19 قدرت معايشنا وما يصيبنا في السنة هذه كلها من خير من شر، نسأل الله الخير ونستعيذ به من الشر. زين، حرب تقع لا سمح الله، اقتصاد فوق تحت، زين، مرض، صحة، حج، عمرة، زواج، أبناء، صلاح، طلاح، كل هذه تقدر ليلة 19، ثم تبرم ليلة 21. زين، ما دام ما وقعت الآن، إذا عندك ورقة ومكتوب فيها التقرير وما وقع بها الرئيس تعتمد؟ ما تعتمد. كذلك إلى الآن أنا وأنت حياتنا نقدر نغيرها هالليلة، حياتنا للسنة الجاية هذه إلى السنة الجاية، يعني إلى ليلة القدر عام 1439 نقدر نغير ونبدل فيها. بماذا؟ بالدعاء والابتهال إلى الله عز وجل، بسؤال الله. لا يقول الواحد لا أنا مكتوب علي، مكتوب بعد شنو؟ لا تقولن إن الأمر قد فرغ منه، ادعوا، قل ما يعبأ بكم ربكم لولا دعاؤكم. الدعاء يغير، الدعاء يرد القضاء. وقد أبرم إبراما، بس ما أمضي. إذا أمضي خلاص. متى يمضى؟ خلاص مع طلوع الفجر يمضى أن الذي يصيبك هذه السنة. أكو نافذة بسيطة صغيرة تقول بأنه من لم يغفر له ليلة القدر لا يغفر له حتى يشهد عرفة. يعني إذا الواحد ناوي يروح إلى عرفة أكو شنو؟ شوية مجال، أكو خط رجعة. مع الأسف أن البعض منا يدعو بس بلسانه هالشكل، مو بقلبه. مثلا يقول اللهم ارزقني حج بيتك الحرام في عامي هذا وفي كل عام، وهو أساسا بذهنه ما رايح يهيئ الأمور. يقول أنا رجال موظف، وأنا رجال عندي أشغال، وأنا رجال عندي عيال، ليش أقول بعد يرزقني الله حج بيته الحرام؟ لا يا عمي، لا، الحج خيره كثير، واطلب من الله أن يوديك للحج. اطلب من الله. ليش؟ لأن أمر الحج بيد الله لا بيدك. الله يغير المعادلة في دقيقة واحدة. يا جماعة، من دخل شهر رمضان كم حدث في العالم؟ هل احنا متوقعين هالأحداث هذه؟ ما متوقعينها. نايمين، جلسنا، شفنا حدث آخر. إذن الله عز وجل يستطيع أن يجعلك حاجا، فأنت ادعو الليلة باللي تريده، بس لا تنسى أمور الآخرة. ليكون يا الله ترزقني ولد، يا الله ترزقني سيارة، يا الله أريد أرض، يا الله أريد عقار، يا الله أريد صحة. زين، والآخرة وينها؟ فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إذن ليلة القدر ماذا؟ هي تقدر فيها الأمور. أي ليلة القدر؟ احنا تجينا رسائل مع الأسف وناخذ بيها هالشكل عمى مثل ما يقولون. من ضمن الرسائل اللي انتشرت قبل كم من يوم أنه شنو؟ ليلة القدر عند السيد الخوئي والسيد السيستاني مو ليلة 23 بس ليلة 21 وليلة 19. من وين جايبه هذا المعمم هذا الشيخ؟ ما أدري.
السيد الخوئي صريح في الصراط النجاة، والسيد السيستاني والعلماء كلهم يقولون أن ليلة القدر إحدى 3 ليال، إما 19 إما 21 إما 23، بل 23 هي الأقرب. فيجي هذا ويقول، وأنا فتحت له بعد بعض الأيام، افتح له هذا زين بعض المقاطع يجيبونها، يخربط على كل حال، ويتقول على الخوئي والسيستاني. ومن ضمن الأمور ماذا؟ من ضمن الأمور ما يتعلق بدعاء المصحف. طبعا الليلة أعمال كثيرة، من ضمنها قراءة القدر 1000 مرة. لا تقول ما أقدر، وأنت قاعد وأنت رايح وأنت جاي وأنت اقرأ القدر 1000 مرة. تقرأ مرة واحدة العنكبوت، مرة واحدة الدخان، مرة واحدة الروم. هذه بالنسبة للقراءات في القرآن. بالنسبة للأدعية، دعاء الجوشن مهم جدا جدا مهم. إذا ما تقدر تقرأ في ساعة وثلث مع الناس مثلا في المسجد، اقرأ أنت بينك وبين نفسك في ثلث ساعة نص ساعة، زين، جدا مهم. بعد اللهم إني أمسيت ذاخرة، اللهم امدد لي في عمري، اللهم اجعل فيما تقضي وتقدر. ما شاء الله أدعية موجودة، ما قصروا يعني الجامعين لأدعية أهل البيت كالشيخ عباس القمي رحمة الله عليه في مفاتيح الجنان ذكر الأعمال، كذلك السيد ابن طاووس في إقبال الأعمال. بعد هذا بالنسبة لي الأدعية. بالنسبة للصلاة، صلاة 2 ركعتين مهمات، وإن كان أكو صلاة 100 ركعة زين تضاف إلى 30 اللي تصلى كل ليلة من ليالي 10 الأخيرة، لكن هالركعتين 7 قل هو الله أحد في الأولية، 7 في الثانية مهمة، وبعدين استغفر الله ربي واتوب إليه 70 مرة. تقول الرواية من صلى ليلة القدر كتب له بذلك بكل ركعة شجرة في الجنة لو يسير الراكب في ظلها 100 عام لم يقطعها، وبكل سجدة نعم بيتا من ياقوت وزمرد، وبكل آية تاج من تيجان الجنة. إذن الصلاة مهمة. هذا ما يتعلق بالصلاة. وما ننسى صلاة الليل، إذا واحدنا ما يصلي صلاة الليل سائر السنة ليالي القدر لا يتركها بعد. صلاة الليل وأيضا صلاة جعفر الطيار مهمة. زين، هذا ما يتعلق بالصلاة. ما يتعلق شنو برفع المصحف، تأخذ لك المصحف زين، تأخذ المصحف الكامل مو جزء أو حزب، لا، تأخذ المصحف كامل صغير كبير، ولا تحط الجوال على راسك بعد. الجوال فيه قرآن فيقوم يحط الجوال على راسه، لا، تحط القرآن المصحف تأخذه زين. أول شيء تنشره بين يديك، تنشره بين يديك، مو تفتح الجوال على القرآن، لا، تفتح المصحف كاملا بين يديك، تقرأ دعاء، بعد ذلك تسأل حاجتك تضعه على رأسك وتسأل الله، تتوسل بالمعصومين عليهم السلام، بعد ذلك تسأل حاجتك. أكو حكاية هاليومين شي يقولون، رسالة موجودة أيا كان قائلها يقولون بأنه تفتح المصحف وبعدين تحطه على رأسك، لما تخلص نزل القرآن وهو مفتوح، تضعه على رأسك وهو مفتوح، وبعدين تشوف الصفحة الأولية والصفحة الثانية، تشوف ايش مكتوب فيها. هذا إذا تأملت فيه مكتوب فيه شنو أمورك اللي بتصير في هالسنة. بالله عليك أنا إذا سويت وحطيته على راسي منشور وبعدين نزلته وإذا مكتوب خذوه فغلوه، شو أسوي بحياتي يعني؟ لا يا عمي، هذا مو صحيح. تأخذ القرآن سواء خليته منشور، خليته نعم مغلق، ومو لازم أنك تطالع شنو اللي مكتوب فأي صفحة أنت فتحتها، كله خير وبركة. الرواية احنا نلتزم بها. افتح المصحف ما موجودة، تنشر المصحف بس في بداية الدعاء. فإذن هذا ما يتعلق بالمصحف، ما يتعلق برفع المصحف. وهناك مستحب آخر هذه الليلة، وهو من أهم المستحبات اللي أنا واثق
أي مؤمن ما يترك هذا المستحب، ألا وهو زيارة المولى أبي عبد الله الحسين. الليلة ما ننسى أبدا، ما ننساك أبو علي. شلون ننساك وأنت كيف؟ هل نسيتنا؟ أبدا لا تنسانا أبو علي، وإحنا هم بعد لا ننساك. هذه الليلة ينادي المنادي من بطنان العرش: ألا قد غفر لزوار الحسين. خلاص طلعوا من ذنوبهم كيوم ولدتهم أمهاتهم. ونتمنى وكل واحد يدور منا علشان يروح إلى زيارة أبي عبد الله. وهنيئا إخواننا الآن موجودين هناك يزورون أبا عبد الله عن قرب. وإحنا أبو علي أنت قطعا تسمع كلامنا وترد سلامنا. يا أبا عبد الله نحن نزورك، نعم، مهما كان حرا مهما كان برد. والله ودي أزورك يا غريب الغاضرية، واسكب على الشباك دمعاتي جري. ملهوف قلبي عليك يا المن ذبح ملهوف، كل يوم عندي عاشر وكل أرض لطفوف، ولزيارتك يا حسين ما يمنعني الخوف. ودي أزورك لو توافيني المني، يلي دعائك بين كاف الباري والنون. انت حياتي ونبض قلبي ونور العيون. مجنون في حبك يا ابو السجاد، مجنون، وافتخر بجنوني بحب ابن الزكي. من صار نحرك يا أبو السجاد منحور، هويلك الأرض عندي كربلة وكل يوم عاشور، وقبرك بقلبي وفي قلب كل محب محفور، ودمك بدمي يجري كل صبح ومس. أسألك يا ربي تكتبني من الزوار، وتكحل عيوني بقبة أبو الأحرار، وبجاه نار خيامة تعصمني من النار، وتحشرني ويا حسين واصحابه سوي. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إنا نقسم عليك ونسألك يا ربي بحق الحسين الوجيه وجده وأبيه وأمه وأخيه والتسعة المعصومين بنيه، فرج عنا يا الله. اللهم اكشف هذه الغمة عن هذه الأمة بحضور وليك وابن أوليائك. اللهم اشف كل مريض، اقضي حاجة كل محتاج، نفس هم كل مهموم. اللهم اجعل هذا البلد آمنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم وفقنا لليلة القدر واجعلها لنا خيرا من 1000 شهر، وارزقنا فيها ذكرك وشكرك والرغبة إليك والإنابة والتوبة والتوفيق لما وفقت له محمدا وآل محمد صلواتك عليه وآله الطاهرين. اللهم احفظ وأيد حماة الدين، ارحم الماضين منهم يا رب العالمين. الإخوة الحاضرون احفظهم فردا فردا، المؤسسون تقبل عملهم، ارحم موتاهم. نسألكم الدعاء أيها الإخوة المؤمنون، وإلى أرواح موتى الجميع. الفاتحة مع الصلوات.